السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. وحشتوني شويتين كده، بس خلاص احنا رجعنا بمعدل الفيديوهات بتاعنا القديم زي ما اتفقنا. النهارده جايه لكم بحاجه قويه جدا، الله اعلم ايه اللي هيترفع منهم النهارده. ان شاء الله في فيديوهين هيتصوروا، الله اعلم ايه اللي هيترفع الاول، بس بنسبه كبيره الفيديو ده هو اللي هيترفع الاول. قبل ما نبدأ اي حاجة وقبل ما نقول اي حاجة، زي ما تعودنا كل مرة، متنساش تعمل لايك شير سبسكرايب وكمان تفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. وما تنساش تنزل تحت تكتب كومنت لطيف شبهك او دعوة ليك علشان الناس تلاقيلك من الحرم. هي دخلت اول امبارح، ردت على كل الناس اللي كتبت كومنت لطيف اول امبارح ودعت لهم كلهم. السكرينات معايا وهرفعها لكم كلكم باذن الله على المنتدى. يلا نبدأ ونشوف احنا نعمل ايه. بس قبل اي حاجة مننساش ندعي لاخواتنا في فلسطين ولاخواتنا في السودان ان ربنا ينصرهم ان شاء الله. انا جايه النهارده اتكلم معاكم في اكتر حاجه اتبعتت لي واكتر حاجه اتكتبت في الكومنتس واكتر حاجه حرفيا بتدور حواليكم بعد ما شفتوا الكامب بتاع اول امبارح. احنا هنطبق الكامب ده ازاي؟ بجانب ان احنا عندنا دروس وعندنا مواد كتير، ازاي هنقدر نجيب ده مع ده، خصوصا ان في منهج قديم متراكم ومنهج جديد المدرسين شغالين فيه. قبل ما ارد على اسئلتك دي كلها، انا جايه النهارده اتكلم معاك في كام حاجه كده واقولك الطريقه اللي انت هتمشي عليها ردا على اسئلتك دي كلها. تعالى معايا بقى كده، خصص يومك واحده واحده. انت كطالب ثانويه عامه عندك درسين او 3 او 4 دروس، الله اعلم. ثانوية ازهرية ممكن يكون 4 في الرينج ده يوميا، الله اعلم. عندك 3 ايام في الاسبوع والتلاتة التانيين واخدهم ريست للمذاكرة او لا، الله اعلم. كل الحاجات دي اجابتك او اجابتك هي اللي هتحددها. انا دي ماليش اي دخل فيها، انا جايه النهارده اتكلم في نقط معينه واضحه علشان انت تقدر تاخدها وهي تقدر تاخدها، كله يقدر ياخد النصايح دي. طيب تمام، ايه اول حاجه بتواجهنا؟ النوم. بقينا بننام كتير جدا، خصوصا ان الشتاء دخل وبقينا بنبقى بردانين. بقينا بنهرب من المذاكرة للنوم، بقينا بنهرب من اي ضغوطات حوالينا ومن الشتات ومن الدروس ومن الشامل وكل ده للنوم. مشكلة النوم دي خلوها لوحدها كده على جنب، هقول لكم هتعملوا ايه فيها بالظبط، بس مش الفيديو ده بتاعها خالص. يعني انتوا لو المعظم عنده مشكلة النوم دي اكتبولي تحت وانا هقول لكم تعملوا فيها ايه المرة الجاية بالتفصيل وازاي تقدروا تبعدوا كل ده. طيب ايه المشكلة بقى الاساسية اللي ممكن تكون بتضيع لي يومي؟ عندنا حاجتين او 3 او 4 على حسب انت بقى بتعمل حاجتين او بتعمل 3 او بتعمل 4، الله اعلم. اول حاجة بتواجه الشباب، احنا نازلين حجز كورة علشان نقدر نرجع نذاكر وعلشان يبقى عندنا طاقة كده، هنجدد طاقة للمذاكرة. والبنات تقولك لا ده انا هتكلم مع صاحبتي 5 دقايق بالظبط علشان نقدر نذاكر مع بعض. خلاص انتي هتكلميها 5 دقايق، يلا عشان نذاكر، استني ما تعرفيش دي حصل كذا وكذا وكذا والنهارده حصل كذا. لا، النهارده حصل كذا وكذا، اللحظة بتجيب اختها، بتجيب 5، بتجيب 10، الساعة خلصت، ساعتين بقوا 5، خلاص اليوم خلص. يلا نذاكر. هتذاكر بعد 5 ساعات، هتذاكري بعد ايه؟ انتي اتكلمتي، يبقى اول حاجة اهو ان انت تفضلي تتشاتي كده على الماسنجر او الانستا او الواتس ايا كان بتتشاتي معاها فيه. طيب تمام، يبقى السوشيال ميديا. حجز الكورة اللي هو نزله هينزل نص ساعة بالظبط حجز كورة. طيب خلاص هتنزل النص ساعة، جابت ساعة وخلاص وانت مروح بقى لقيت صحابك في الشارع، وقفت تتكلم مع ده، لا استنى نتكلم على ده، خلاص جه عدى 3 4 ساعات كل ده وانت كنت نازل نص ساعة تغير جو عشان ترجع تذاكر. يبقى كده حجز الكورة ضيع لنا وقت كتير. طيب هنعمل ايه بقى في المشكلة دي؟ عندنا كمان الحاجة التالتة اللي موجودة عند البعض منكم، ان الدروس بتاعتكم متفرقة. يعني ايه الدروس بتاعتنا متفرقة اصلا؟ عندك درس الساعة 12، عندك درس الساعة مثلا 4، عندك درس الساعة 6، فانت بالتالي هتخرج الساعة 11، يا هتفضل تنزل وتنزلي وتطلعوا وهكذا، يا اما وده كله بيضيع وقت، اما هتفضل برضو في الحالة دي بتضيع وقت. يبقى انت كده في عوامل بتضيع وقت كتير اهو. نيجي بقى للحاجة الرابعة، كل ما اجي امسك التليفون
عشان اشوف كتاب معين او اجي افتح التاب علشان اشوف حاجة معينة، يجي النوتيفيكيشن مثلا من الفيسبوك لحاجة معينة، فانا هروح علشان اشوفها. احنا كده بنتشتت. طيب ايه الحل بتاع كل ده بقى؟ الحل بتاع كل ده ان انت كطالب ثانوية عامة المفروض عارف ان دي سنة تحديد مصير ليك. هي مش سنة صعبة، ومش سنة هتضيع منك كتير، ومش سنة زي ما بيقولوا نهاية العالم وكل ده. بالعكس خالص، هي سنة هتحدد فيها مستقبلك، هترسم لنفسك شكل مستقبلك لا اكتر ولا اقل. انت ان بقيت دكتور مش هتنفع اي حد غير نفسك. ان بقيت معلش طالب في اي جامعة تانية وكلهم كل الكليات حلوة، بس طالب في اي جامعة تانية مش هتنفع غير نفسك. طيب انت كبنت، انت اللي هتنفعي نفسك. شهادتك الوحيدة اللي هتحددلك مستقبلك، هتحددلك هتدخلي بيت مين، هتحددلك هتتجوزي مين، هتروحي فين، هتعملي ايه. محدش هينفعك في الدنيا دي كلها، ولا حد هينفع حاجة خالص غير نفسك. لا صاحبتك اللي معاكي في تالتة ثانوي والروح بالروح ممكن يشاء القدر ان انتوا تدخلوا كلية واحدة، ممكن لا. حتى لو كاتبين نفس الاجابات زي بعض بالنص، يعني انتوا لو ناقلين كوبي بيست من ورقة واحدة كده، القدر هيجيبك في محافظة وهيجيبها في محافظة تانية، فاوريدي هتبعدوا عن بعض. ايه خلاص كنتوا بتلعبوا فهتضيعوا بعض، فبالتالي هتروحوا كليتين بعاد عن بعض جدا. طيب ممكن لو ذاكرنا وقفلنا الفون وبعدنا عن السوشيال ميديا، ممكن نيجي انا وهي في كلية واحدة. ليه لا؟ ليه لا؟ معلش، هل مذاكرتك يلا نذاكر انا وانتي؟ اصلا انا بشجعها، اصل هي بتشجعني. معلش انت اللي بتشجعي نفسك. انت اللي هتبقي قاعدة في اللجنة لوحدك، محدش هيبقى معاكي، محدش هيكتبلك، محدش هيقولك المعلومة دي زيادة ولا ناقصة. لا المراقب اللي عليكي هيوضح لك معنى، ولا صاحبتك اللي كنت بتذاكري معاها تيجي توضح لك معنى. اكيد طبعا كلنا عارفين لجان ثانوية عامة، لعب سنة اولى ولعب تانية مش هينفعك في تالتة. خلاص انسيه، مش موجود اصلا. طيب نعمل ايه بقى علشان احنا حلمنا 95% و96% وحلمنا عالي جدا؟ نعمل ايه؟ اللي هتعمله ان انت هتحط لنفسك كده حدود. معلش في ليميتس معينة كده انا لازم هكون عاملها لنفسي، علشان انا قدامي هدف وقدامي مستقبل وقدامي حاجة معينة انا عايزة اوصل لها. طيب بعد ما عملت كل ده اروح العب؟ والله ما يبقى عندك دم. انت لو عملت كل ده وبدأت تحط لنفسك اهداف ورحت تلعب، والله مش هيبقى عندك دم. طيب ايه اللي المفروض اعمل؟ طب ايه الحاجات بقى اللي المفروض نعملها علشان نقدر ننظم يومنا اكتر، ونقدر ننجز، ونقدر نذاكر احسن، ونقدر نوصل لمستقبل افضل، ونقدر نحقق كل حاجة احنا نفسنا فيها؟ اول حاجة هننظم النوم بتاعنا، هننام بمعدل ثابت. الناس اللي بتقدر تذاكر بالنهار هتنام بالليل عادي، الناس اللي بتذاكر بالليل هتنام نفس المعدل. المفروض تناموا بالليل، ما تاخدش اليوم كله علشان ذاكرت ساعتين 3 بالليل، ده كده غلط. طيب تاني حاجة، هنرتب اليوم بتاعنا. هنرتب اليوم بتاعنا ازاي؟ هنشوف مواعيد الدروس بتاعتنا امتى، الدروس اللي بعيدة عن بعض والساعات الفرق اللي موجودة دي هنضغطهم. المدرس مش فاضي مش عارف ايه، غير المجموعة. اكيد انت مش بتروح عند مدرس عنده مجموعة واحدة، اكيد كذا مدرس ليه مجاميع كتير. غير المجموعة وروح مجموعة تانية. طيب تمام، نيجي لتالت حاجة، واظب على قراءة سورة ياسين قبل المذاكرة. ليه؟ بتفتح خلايا المخ بطريقة رهيبة بجد. يعني قراءة سورة ياسين قبل المذاكرة بتخليني اقدر انجز، بتخليني اقدر اذاكر اكتر. هتقدر تذاكر اكتر بقراءة سورة ياسين قبل كل جزئية. يعني انت مثلا هتذاكر درس كذا، اقرأ سورة ياسين. خلاص حسيت ان انت ملان ومنتش قادر تستقبل معلومات، قوم صلي ركعتين واقرأ سورة ياسين وابدأ من جديد. حرفيا هتساعدكوا جدا. طيب نوصل لرابع حاجة، هنعمل تو دو ليست. نصحى الصبح نعرف احنا ورانا ايه النهاردة الدروس، ونعرف احنا ورانا ايه النهاردة مذاكرة، وننظم الاتنين سوا. طيب السوشيال ميديا نقلل منه على قد ما نقدر. طيب الدروس بتاعتنا اونلاين، عندك درس في النوتيفيكيشن بتاع اي ابلكيشن وتذاكر وتاخد دروسك وتشوف اللي وراك، وبعد كده خلاص. يا ريت بقى نمشي على النصايح دي عشان نوصل لحاجة كويسة وهدف معين وحاجة نكون فخورين بنفسنا بيها فيما بعد.
كده خلاص الفيديو بتاعنا خلص النهاردة. اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.